يلا واحد السلام عليكم. حنا في يد الله غنصايب لكم واحد ال madeleines غزالين كيحمقوا ليكم ولوليداتكم، تقدروا تستعملوهم في السحور مع كويس ديال الريب ولا كويس ديال اتاي ولا الحليب، كيجيو رائعين. بالنسبة للمقادير، عندي 4 ديال البيضات، عندي ياغورت البنان او اي نكهه، عندي كاس لاروب ديال الزيت، كاس سنيده مليحة السنيده، تقدروا ديروا حتى نص كاس، وعندي خمارة، وعندي تقريبا واحد 180 حتى 200 غرام ديال الدقيق. على بركة الله، غادي ندير المليحه هنايا وغادي ندير هاد البيضات. هاد ال madeleines ناجحين مليار في المية، كيجيو غزالين وفي متناول الجميع. الا بغيتو ديروا ياغورت، ديروا واحد كاس لاروب ديال الليمون معصور ولا نص كاس، كيبقى الاختيار ديالكم. واكيد غادي نخلطوا كلشي بحال هكذا، الزويته والسنيده كيف ما تشوفوا معايا، وغادي ندير هاد الخماره هادي وغنخلط كلشي بحال هكذا. تقدروا ديروا شي حامضه محكوكه ولا ليمونه محكوكه ولا اللي حبيتو، ولكن راه ياغورت بالبنان كافينا. وغنضيف الدقيق وحنا سالينا. خلط مزيان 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 حتى ينسجم ليا الخليط. تقريبا ما كايناش حتى 5 دقائق هنايا. فران سخون 180 درجه من الفوق ومن التحت. كلكم تضيفوا واحد المعلقة صغيرة ديال الخل ولا ديال الحامض اللي حبيتو. دابا بقى ليا نجيب القويعطات ديالي، الفران عندي سخون باش نصب الخليط فيهم، وكيصبح الخليط على هذا الشكل هذا. شوفوا، انا درت واحد البلاستيكه باش ما نبقاش نضيع الوقت، باش ندير واحد القطعة بالمقص، شفتوا، وكنبقى غادية بشوية عليا بكل اريحية. شفتوا، كنعمر الثلثين، وكتهزوا القويعطات اللي بغيتو، اللوين اللي بغيتو اللي غادي يناسبكم. صافي، تنبقى على هذا الشكل هذا هكا هكا حتى كنكمل ونتلاقاو. دابا من بعد ما كملتهم عمرتهم، في الاخر فاش كنشري ليا شي شوية كنبقى كل وحده زيده شوية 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 شوية. اللي كيعجبو الحلاوة بزاف كناخذ واحد شوية ديال السنيده اللي كتعجبو، اللي ما تتعجبوش ماشي ضروري. تنديروا واحد الرشيشه بحال هكذا، حيت هادو ديال واحد الوليدات ديال واحد anniversaire، رشيشه بحال هكا خفيفة صافي ديك التحميره وكيجيو زوينين. صافي، غندخلهم للفران ومن بعد نتلاقاو. شوفوا لي ما شاء الله ال madeleine ديالنا كيجي روعه روعه روعه، ما يمكنش. شوفوا ليا، وبطريقة سهلة وبسيطة، عندكم جميع الاسرار، راه ما كاين لا سر لا والو، راه كلشي ساهل، خلطي كلشي بدقة. وها هو ال madeleine ديالنا، شوفوا ما شاء الله غزال تيحمق. هادشي اللي كاين. اللي عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا like و partage و commentaire. والسلام عليكم، فيديو جديد. السلام عليكم.